يا وجه الأرض ومعانيها وعنوانها واصدق نجاحاتها وعز سكانها. كل عام وانت على العليا بعز وفخر وجبالك الشامخة معتز تركانها. العز عزك والبقى والمجد مجدك ما بقى من طارف عيالك ولا تلاقيت يا العليا رقى. ومن شر حاسد لا حسد عشتي عزيزة يا بلد، حنا سندك بكل حال وانتي لجيرانك سند. يكبر من العشق والتحنان والعاشقين، واكبر من الثرثرة والحقد والحاسدين. يا غاية المضطهد يا حاجة المستهام، يا مقصد العربي يا قبلة المسلمين. كنت متحير وذا سر الحياة، كنت متحير وذا سر الحياة، وللأسف هالحين ما عدت متحير. كنت أطير من ورق سرب وقطاع وللأسف ما صرت مثل أول أطير. كنت طفل صغير أحلامه فضاء كبرت أحلامه عليه وهو صغير. كان عندي لكل عصفور محصاه، كنت أسمع كنت أفكر كنت أغير. الوجود يضيق من كل اتجاه، الأمل شكاك والصبر متطير. تلفت جروحي علي الانتباه، جرح يودع وجرحين نسير. ليت لي من ضيقتي قفر ومتاه، وقلب مستهتر وعزم وعقل نير. وليت لي من ضيقتي ضحكة شفاه، ضحكة تطيب هالعمر قصير. يا أحلامي الأكثر طهر من عماكن طحت ما بين يدي شيال فاسح، ويا أسبابي الأكثر غبا من غباكن ما جبت إلا للتعاسة تعاسة. فرصة وكان الجو هادي وساكن وثبت، لكن للهبوب انتكاسة أقفت ما عاد أقدر وكيف أتماكن. عوصن تتل خطامها من شراسك، تعبت من لعبة تداول الأماكن والدمج بين العاطفة والسياسة. لا هنت يا ليل من عصير داكن يقبل وحط السالفة فوق راسه. ذا دمع مستنطر وذا قلب راكن، ذا دمع مستنطر وذا قلب راكن، وذا حظها العاثر وذا بعض ياسه. ما للخفوق إلا الهجوس انتحاكن ربع ولا يعرف دهاء وسياسة. مجروح إي بالله والجرح لكن، مخذول إي بالله من أعز ناسه. خساسة إنه يجرحك شخص لكن إنك ترد الجرح أكثر خساسة. الله عطاني الجروح وعطاكن صبر يشكل ضحكتي من حماسة. لا رقم يفرق على كل الأرقام. أنا من أضاف للشعر الشعبي قيمة، كل القصيد حدود، وأنا من نقله من مجالس البادية إلى مجالس العرب كلهم. تلعبك من اللي ما حسبت حساب وسقطت عافي لا بقى مهنحي. أنا صاحب الشعر الجريء باقي يعني فاقولك والقصيدة الجزف، شعر مقرف وصومة كبت أكره بالحيل وودر. وكتبت رأيا في السياسة شعرا سلامة من الوطن من خطة الاغتيال. حملت هموم المهمشين والضعفاء، تحدثت بلسانهم صورت حالهم. أنا وسام القصيد ونشانه ألم. أنا ياسرك توجري. اي اشوفها هذه. كم كان عمرك وقتها يا اخي؟ ما تلاحظ النبوغ واضح من الصغر؟ هذه والله ما ادري طال عمرك، اظن 13 12 13. طيب في صوره ثانيه وانت على منبر، ما ادري اعتقد اعتقد نفس العمر. اي هذه لا ما هي بنفس العمر في ذاك الوقت. لا ما خليني اشوف نشوفها. شفتها علي حال من الاحوال ما هي بنفس العمر، لانه هذا العمر ما كنت اقصد. هذه كم كان عمرك الصوره؟ وين هذه اللي فوقها؟ اي هذه 19 سنة. هذه من أوائل الأمسيات اللي سويت. أي أمسية قديمة سويتها أنا وزميل الأخ النصاب تركي المشيقح، يعرفونا حبيبي، ومعنا الشاعر الكبير كان الكبير والكبير جدا إبراهيم السمحان، أوجه له تحية، أحد أهم شعراء التجديد. نعم. اليوم ياسر فقدنا في الساحة الشعرية أسماء الحقيقة كبيرة الفترة الماضية. سعد بن جلال الكلبي رحمه الله عليه، والشاعر ايضا الكبير مسعد الرشيد الله يرحمه ويرحمه جميعا. نبغى نتكلم عن هذا الاثنين، ماذا اضافوا وماذا ستفقد الساحه برحيله؟ يعني اضافه، وانا اعرف انه يعني ما يمكن ما نسيت، فقدنا كذلك احمد الناصر طبعا الشاعر. طبعا هذا سهو منه. فقدنا بنفس السنه اظن فقدنا كذلك الشاعر الكبير عبد الله زوي بن الحربي. نعم. من اهم الشعراء. زين،
فقدنا كذلك الشاعر الكبير بدر الحويفي الحربي، كذلك من أهم الشعراء. وكلهم الحقيقة، ومساعد الرشيد الله يرحمه والشاعر الكبير سعد بجلان، كلهم الحقيقة كل شخص منهم مدرسة لوحده. والله العظيم، يعني إذا في صدق سنة مظلمة على الساحة الشعرية في الخليج في السنة اللي راحت، لكن اللهم لا اعتراض، هذا قضى الله وقدر، حنا على درب ماثور كلنا رايحين، لكن فعلا كانت مدارس شعرية عظيمة.